اهلا بيكم. معاكم دكتور طارق عبد الحميد من ميدليرن، وبنكمل في الكلينيكال اكزامينيشن اوف كارديولوجي اللي هو الكلينيكال كارديولوجي. اخذنا الانسبكشن والبالبيشن بتاع الكاردياك كيسز. البركشن عامه بقى دلوقتي largely replaced بالراديولوجيكال ايمجز، يعني it's really بعد ما التكنولوجي اتطور وبيجيب كل حاجه في القلب، نشوف كارديوميجالي الى اخره والايكو والحاجات دي، لكن الاكس راي لوحدها بتبين، وما بقيناش الحقيقه بنعتمد قوي على البركشن بالصوره زي زمان. بننتقل للنقطة الأهم بقى، لو هي الأوسكالتيشن. عندي في الأوسكالتيشن في حاجات رئيسية اللي هي S1 و S2، وبرضه بنشوف S3 و S4 والأدد ساوندز والميرمرز طبعا. ففي حاجات رئيسية هنا. الأوسكالتيشن S1 دي اللي هي سببها الكلوجر بتاع الميترال والترايكاسبيد فالف، بتزيد في حالات قلنا الميترال ستينوزس عشان فايبروتيك تيشو بيضرب في بعض فبيدي صوت اعلى شويه. التاكيكارديا برضو السريعه بتخلي كميه الدم في الفنتريكل قليله لانه مش لاقي يملى، فالفالف يبقى واطي وهو فلوتنج في بدايه يروح ضارب من بعيد، ما هو كميه قليله فيبقى نازل لتحت الميترال فالف فلوتنج كده، ويروح ضارب من مسافه بعيده يعلى الصوت وينكريز S1. diminished S1 ممكن نلاقيها في الميترال ريجيرج عشان ما بيقفلوش ذره في الفالف، ما بيضربوش في بعض كويس في ريجيرج او انكومبتنس. ممكن S1 يبقى فيها variable intensity لو كميه الدم في الفنتركل بتختلف من كاردياك سايكل للثانيه. يعني مثلا في الاي في ديسوشيشن كومبليت هارت بلوك، الاتريا مره يضرب مع الفنتركل، مره قبله بحبه صغيرين، مره تطول المسافه، فعمليه الملي مختلفه. شرحه في الاتريال فايبريليشن الريجولار، مره يملى كتير مره يملى قليل، فمره الفالف يبقى طافي من مسافه على فلوتنج على البلاد من مسافه بعيده، ومره من فوق فتبص تلاقيه يبقى عالي واللي فوق يبقى اضعف، وهكذا زي ما شرحنا على حسب هو كل ما اللو بوزيشن اوف ذا فالف بيدي له مسافه اكبر في الضربه. فاذا كان هي فاريبل كده هوت، متوقع ان نلاقي variable intensity of the first heart sound. ممكن نلاقيها في لما يبقى في dissociation ده complete heart block، وفي حالات الاتريال فايبريليشن عشان الريجولار كاردياك سايكلز، واحده طويله واحده قصيره زي ما شفنا. splitting of S1 ممكن يحصل، بيحصل في حالات الرايت باندل برانش بلوك، كهربة الرايت فنتريكل هتيجي متأخرة فالميترال يضرب وبعده بشوية ترايكاسبيد فيحصل splitting of the first heart sound. It's rare، بس لو حد سألك سألك في الكارديولوجي كلينيكال كيس وعندكم المعلومات دي كافية او كاملة كده، بيزيد في بيقل في variable intensity splitting. يعني كلمة واحدة variable intensity دي الشخص يعرف يجاوبها يعني الشفوي يقدر يعدي فيه بليفل عالي جدا، او الكلينيكال اكزام. شرحه برضو السبليتنج اوف S1 مش كل الناس بتبقى عارفاه، معظمنا مشهور عندنا الاس 2، لكن S1 دي في الرايت باندل برانش بلوك تعتبر من الحاجات اللي هي ليفل عالي شوية. فشوفنا كده في الاوسكالتيشن S1، وبنشوف S2 دي بتبقى لاود في اي حاله فيها هايبرتنشن سيستميك او بالمونري هايبرتنشن جامد، كلوزنج بريشر هو في الارتري هو اللي بيقفل بيعلي الصوت، وتضعف في حالات الستينوزس اورتيك او بالمونري ستينوزس عشان الفلو ضعيف، فالكلوزنج بريشر في الارتري هيبقى قليل وما يعرفش يقفل الفالف بقوه، تضعف في الاورتيك والبالمونري ستينوزس وتعلى في الهايبرتنشن سواء سيستميك او بالمونري. بالنسبه لاس 2 كاوسكالتيشن دايما شرحنا السبليتنج ان الاي 2 بتيجي اسرع عشان الاورتيك بريشر عالي بيروح قافلها اقوى واسرع، تتسمع وراها على طول البالمونري، فيحصل السبليتنج بتاع السكند هارت ساوند اللي اتفقنا عليه وشرحناه بالتفصيل في الكارديولوجي في اول حصه او تاني حصه اكشولي. بالنسبه لاس 2 السبليتنج ده بقى ممكن يبقى يعني يختلف، يوسع السبليتنج، ممكن يضيق السبليتنج على حسب. هي طبعا الاورتيك اهو قبل البالمونري كومبوننت في الوضع الطبيعي. وايد سبليتنج يجي لو البالمونري ده اتاخر، زي ما اتفقنا ديلي فيه، زي في الرايت باندل بلانش بلوك كهرباء ضعيفه للرايت فنتركل فياخد مده، بالمونري ستينوسيس جامد قوي، الرايت فنتركل بياخد وقت عقبال ما يضخ الدم، فالبالمونري كومبوننت تتاخر.
بالمونري هايبرتنشن تقلله. لكن لو معاه رايت سايدد فيلير، الرايت سايد هيقعد يعزق مده طويله في فيلير فيبعد تاني، فيوم الاقي وايد سبليتنج مع حاله بالمونري هايبرتنشن اعرف ان العين داخل في رايت فنتريكولار ايه فيلير على طول، مجرد الوايد سبليتنج دي. وممكن الوايد سبليتنج يجي بسبب ان الاورتك تيجي بدري، ودي حاجه نادره قوي في الميترال ريجيرج، الدم بيتضخ بسرعه في الميترال فالف لان وقت السيستول بيطلع في الاورطه وبيرتجع في الفالف، فكميه الدم تخلص بسرعه قوي، يقوم الاورتك دي تيجي بدري تقوم توسع السبليتنج، وشرحناها ايه بالتفصيل في اول تاني محاضره او في الكارديولوجي النظري، يعني تقدروا تروحوا له. برضه نفتكر في S2 ان ساعات بقى يحصل العكس، ان هو الاورتك تتاخر قوي قوي وتيجي بعد البالمونري، يعني زي ما احنا شايفين كده هتتاخر ليت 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 ليت، ودي ايه اللي يخليها تتاخر؟ اسمها ريفرسد سبليتنج، دي ان الاورتك بعد البالمونري. الليفت باندل برانش بلوك، كهرباء الليفت فنتريكل ايه بطيئه ضعيفه، فتقعد مده عقبال فتلاقي الاورتك كومبوننت ايه تتاخر كده. اورتك ستينوس برضه ايه يعزق مده طويله تقوم تتاخر الايه الاورتيك كومبوننت تيجي بعد البالمونري. اكيوت مايكارديال انفاركشن في الليفت فنتريكل غالبا بيبقى، فبرضه يضعف الكاردياك ماسل انها تضخ تبص تلاقي اسمع ايه ريفرسد سبليتنج الاورتيك بعد البالمونري. سيفير ليفت فنتريكولار فيلير برضه نفس الفكره، ان هو ديلاي في الاورتيك قوي، ما هو ليفت فنتريكل فيل اهو، تقوم تيجي متاخره عن الايه البالمونري. ودي اسمها ريفرس سبليتنج، اللي هي يجي ايه الاورتيك بعد البالمونري في الليفت باندل برانش بلوك، في الاورتيك ستينوزس، اكيوت مايوكارديال انفاركشن، وسيفير ليفت فنتريكولار ايه هايبرتروفي. كل دي تعمله ريفرسد. طب انا دي هشخصها ازاي؟ اتفقنا بان هو في حاجه اسمها بارادوكسيكال سبليتنج للسكند هارت ساوند. هو نورمالي الوضع العادي الاي 2 اهي والبي 2 بعدها، في الانسبيريشن باخد نفس يزيد الفينس ريتيرن، يقوم البالمونري كومبوننت ايه تتاخر يوسع السبليتنج، يقوم انا اسمعه نورمالي اهو audible during inspiration لانه بيوسع فيبقى واضح واضحه، وفي الاكسبيريشن بيقربوا لبعض تاني فبيختفي بالنسبه لي ما اسمعوش، disappear during الاكسبيريشن. ده النورمال، ان انا اخد نفس يوسع السبليتنج عشان في ناس ريتيرن كتير يتاخر البالمونري كومبوننت شويه يوسع وما اسمعه، ده النورمال. اسمع في الانسبيريشن سبليتنج، اكسبيريشن يختفي. خلاص جميل. تعالوا نشوف بقى لو اتعكست البالمونري جه الاول والاورتك بعده. انا لما اخد نفس ايه اللي هيحصل؟ الفينس ريتيرن هيزيد، البالمونر دي هتتاخر تقوم تقرب للاورتك، ده بالعكس بقى يختفي هنا فيديسابير، ما هو بقى قربه خالص مع اثناء الانسبيريشن ويرجع يبعد عنه في الاكسبيريشن ايه هقوم اسمعه في الاكسبيريشن. يبقى البارادوكسيكال سبليتد سكند ساوند اللي بتديسابير السبليتنج فيها اثناء الانسبيريشن لان البي 2 اهي بتقرب لده، ويبقى اوديبل تاني اثناء الاكسبيريشن لانها ايه بتبعد ايه عنها بترجع تاني للوضع الطبيعي. فده اسمه بارادوكسيكال سبليتنج، بيجي في اي سبب من الاسباب اللي هي ايه فيها ريفرسد سبليتنج اللي تجيب الاورتك بعد الايه البالمونري، زي الليفت باندل قلنا برانش بلوك، اورتك ستينوز، اكيوت مايكارد ايماي يعني، والسيفير ليفت فنتريكولار ايه هايبرتروفي. عندي بعد كده في انواع الفيكسد سبليتنج بقى، ده برضو احد الانواع الايه الدلع بقى اللي هي ايه امتى يبقى فيكسد. قلنا في الاي اس دي عشان الفينس ريتيرن اللي بيرجع بيزود اللود على الرايت فنتريكل بس بيقلل الشنط شويه، شانتنج اوف بلاد، لانه بيعلي البريشر في الرايت سايد، فاللي بيزوده من هنا بيقلله من الشنط، فكميه الضخه هتبقى واحده مع الانسبيريشن ما زادتش يعني، فمش وديلي بي 2 مش هتعملها ديلي، وبالتالي السبليتنج هيفضل ايه فيكسد. شرحه السيفير رايت فنتريكولار رايت سايد هارت فيلير، باخد نفس ومش عارف ما هو البريشر عالي قوي في الرايت فنتريكل، مش عارف ياخد مور بلاد في الانسبيريشن، يقوم باخد انسبيريشن والرايت فنتريكل خلاص ماكسيمم مش عارف ياخد زياده، وبالتالي هتفضل هي مش هتبقى في ديلي في البلمونري كومبوننت، يبقى فيكسد ايه سبليتنج. وبرضه هنا سنجل اس 2 ما ننساش في الفالوترالجي قلنا طبعا ايه مفتوحين على بعض الاورطه والبلمونري مع بعض في روت واحده، فبيبقوا ايه مع بعضيهم سيستم واحد، فبيضربوا في لحظه واحده سنجل سكند هارت ساوند، مفيش سبليتنج خالص، تبقى سنجل ملهاش سبليتنج. والحقيقه بعد كده في حته جميله قوي اللي هي ايه
يقول لك يعني دي حته كلينيكال نوت لذيذه. Normally the splitting of S2 can be heard only over the pulmonary area. يعني في الحته دي هو ده normally ما نسمعش splitting ابدا، يعني ما يعدي ما it does not propagate beyond that. اساسا على البلمونري اريا مكان الفالف. لو سمعناه على الابيكس، لو انا حطيت السماعه هنا وسمعت second heart sound splitted it is definitely abnormal، في حاجه abnormal. يبقى انا نورمالي لو عاوز اركز واسمع السبليتنج كويس ده على البلمونري اريا. يوم ما اسمعه فقط اسمعه على الابيكس يبقى ديفينتلي في حاجه ابنورمال. الحقيقه بعد كده عندي الثيرد هارت ساوند نورمالي بتبقى هيرد في لحد الايج اوف 35 ل 40، يعني ده نورمال. اي عيان يونج عنده ثيرد هارت ساوند اعتبروها نورمال لحد الير 35 or 40. لو سمعناه above 40 بيindicate left ventricular dysfunction، حاله هارت فيلير، ونبدا نسمع الثيرد هارت ساوند. increase لو البلاد فلو increase via الميترال وترايكاسبيد فالف، هو سببه زياده البلاد فلو من ضمن الحاجات في الميترال والترايكاسبيد فالف. ممكن اسمع S3 زي في الهايبر كاينيتيك سيركيليشن. مايترال ريجيرج الدم اللي راجع بيجي مع الاصلي فكميه دبل فلو في الفالف تاني فتسمع ثيرد هارت ساوند مع الرجه بتاعته. او شنط بتلف البلاد زي الفي اس دي الى اخره، جايبه شنطه بلاد مع الاوريجينال يلفوا يعدوا على الفالف يرجوا رجه نسمع الثيرد هارت ساوند. لكن هي الفكره اهم حاجه فيه ان هو نورمالي اسمعه نورمال، بيبقى نورمال ساوند الاس 3 لحد سن 30 ل 35 ل 40. اكثر من سن 40 سمعنا ثيرد هارت ساوند we have to consider left ventricular dysfunction. وهنا برضو الفورث هارت ساوند ما ننساهاش. دي بقى ما فيش حاجه اسمها السن كذا نورمال، لا لا لا، دي ديفينتلي ابنورمال. يعني ديفينتلي يوم ما اسمع اس 4 يبقى في ابنورماليتي. دي سببها diminished left ventricular compliance، يعني زي حالات مثلا هارت فيلير جامده، اورتيك ستينوزس، والفنتريكل انلارجد وبعد شويه ما فيش كومبلاينس، مش قادر يدستند. فنتريكلر اسكيميا بتضعف الكومبلاينس بتاع الفنتريكل. فحالات الهارت فيلير والاورتيك ستينوز والاسكيميا في المصل بتقلل الكومبلاينس مع ضخه الاتريا. الرجة الفنتريكل نفسه مش الفالف، الفنتريكل نفسه تعمل فورث هارت ساوند. That is why اسمع S4 definitely abnormal، مفيش حاجه اسمها غير S3. S3 نورمال لحد ال 40، فوق كده اقول abnormal. لكن S4 اي زمن اسمعه في حاجه abnormal على طول. الشيء الطريف ان سببها الاتريال كونتراكشن ضد نون كومبلاينت فنتريكل. طب لو اختفى الاتريال كونتراكشن العيانين دول لو عندك جاله AF تختفي الاس 4 لان سببها الاتريال كونتراكشن. في الاي اف ده بيرعش مفيش كونتراكشن، فممكن يوم ما تختفي يبقى ده احتمال في underlying or associated atrial fibrillation. اللي بنسمع كلمه جالوبريزم اللي هي بتيجي في الكونجستيف هارت فيلير. في الهارت فيلير في مايترال ريجيرج حاصل نتيجه الدايلاتيشن اوف ذا رينج، بيرتجع الدم ويجي دبل فلو مع الكميه الاصليه يعدوا في الفالف يعملوا اس 3. مع التاكيكارديا يقوم تتسمع كأن حصان بها اللي هي اس 3 جالوب، بس بتاع بعد شويه اس 4 تدخل بقى يبقى نون كومبلاينت، وتبص تلاقي اس 4 بدات تتسمع مع التاكيكارديا بتقاد كمان للجالوب. فبقى الجالوب عندي فيه كمان 4 يعني سرعه القلب حصان بيجري اهو، وضربات اس 1 واس 2 زائد اس 3 من البلاد اللي في من الميترال ريجيرج راجع، والنون كومبلاينت فنتريكل مع الاتريال كونتراكشن يعمل اس 4 كمان مع السرعه. الاثنين مع بعض بيسموهم السميشن جالوب بتاع الهارت فيلير. فدي معنى كلمه سميشن جالوب بتاع الكونجستيف هارت فيلير، ان في اس 3 واس 4 مع تاكيكارديا وسرعه. والى اللقاء ان شاء الله مع المحاضره القادمه باذن الله. شكرا جزيلا.